كيفاش تقدر تبدا اونتيغون من ال zéro؟ كيف ما كنا درنا في La Boîte à merveilles، خاصك ضروري دوز من ثلاثة ديال المراحل الا بغيتي تضبط هذه الرواية مزيان. اول مرحلة خاصك تشوف فيها la fiche de lecture، تحفظها ولكن ضروري تفهمها. les personnages principaux et secondaires ماشي غير سمياتهم، ولكن ضروري تعرف هادي شنو كتجي لهذا وشنو كيجي لهذاك. la structure de la pièce، هاد structure كتكون خاصة غير بالمسرحيه وغتجيك ساهله باش تحفظها بلا ما تهز الهم. وما تنساش ليا les anachronismes، خاصك تعرف شنو هما، وإلا بغيتيهم راه déjà حطيتهم post. المرحلة الثانية خاصك تعرف les thèmes اللي طرحت لينا هاد الروايه، حيت غيعاونوك بزاف باش تخدم ال production écrite، les principales figures de style، les registres littéraires. تحاول تعرف ال résumé ديال كل scène، وراه déjà حاطاهم في انستغرام. ال QCM ديال كل scène غيخليك تفهم مزيان الحدث اللي دار فيها. وبالنسبة للمرحلة الثالثه، وهي اللي غادي تكون ضبطتي بها الحوايج الاولين، حاول تخدم من الاسئلة اللي كيتحطوا بزاف في الامتحان، وما تنساش تكثر من نماذج الامتحانات. وكيف العادة، الناس اللي بغاو مساعدة شخصية راه العرض اللي دايرين كيهنيك من كاع هادشي اللي قلت بخدمة مستمره.